هذه إذاعة إرنا. المستمعات الكريمات والمستمعين الأكارم متابعي ذات إرنا حيثما كنتم وحيثما يصلكم بثنا، أهلا ومرحبا بكم في مستهل البرنامج العربي لهذا اليوم الأربعاء 3 يونيو. كما عودناكم مستمعي ومستمعات الأفاضل، نستهل برنامجنا معكم بنشرة للأخبار، ثم وضمن برنامج متابعات الأسبوع يقدم لكم الزميل أحمد شريف اللقاء الذي أجراه مع الأستاذ نقاش عثمان إبراهيم، رئيس اللجنة التنفيذية للمجلس الوطني للتغيير الديمقراطي لمناقشة آخر تطورات الأوضاع في البلاد. قبل ذلك مستمعي ومستمعات الأفاضل أقدم لكم نشرة للأخبار فيما يلي أبرز عناوينها. وفاة مواطنة في منطقة بدة نتيجة حرمانها من العلاج. الرئيس الأمريكي يتوعد باستخدام الجيش في ردع المتظاهرين. تزايد أعداد ضحايا فيروس كورونا في بريطانيا. المستمعات الكريمات والمستمعين الأكارم، كانت هذه عناوين النشرة وإليكم تفاصيلها من إذاعة أرينا. هذه إذاعة إرنا. أفادت منظمة عفر البحر الأحمر لحقوق الإنسان بأن المواطنة فاطمة محمد عمر من سكان منطقة بدة توفيت ليلة الأحد الماضي 31 من مايو بسبب طردها من المركز الصحي للبلدة وحرمانها من العلاج. وقالت المنظمة أن السيدة فاطمة والبالغة من العمر 30 عاما وهي أم ل4 أطفال كانت قد أحضرت بواسطة أسرتها إلى المركز لمساعدتها في الوضوء، لكن إدارة المركز الصحي أقفلت الباب أمامها وطلبت من كل المرضى العودة إلى بيوتهم. وأكدت المنظمة بأن السيدة فاطمة فارقت الحياة مع طفلها بعد تعرضها لنزيف حاد في منزلها. وأكدت المنظمة بأن هذه الجريمة تأتي ضمن حملة الحصار الممنهج الذي تفرضه الحكومة ضد الشعب الإريتري عامة وشعب عفر البحر الأحمر بشكل خاص. وستوافيكم إذاعة إرنا بتغطية شاملة حول الأوضاع في إقليم دنكاليا في برامجها المقبلة. هدد الرئيس الأمريكي دونالد ترامب باستخدام الجيش الأمريكي في ردع المظاهرات التي تشهدها مدن مختلفة في الولايات المتحدة الأمريكية. وجاء تهديد الرئيس الأمريكي بعد استخدام الشرطة للغاز المسيل للدموع لتفريغ متظاهرين أمام البيت الأبيض في واشنطن. وقال ترامب على حكام الولايات كذلك استخدام القوى اللازمة لفض التظاهرات، واصفا بأن عدم استخدامهم للقوى يعني تحولهم إلى أضحوكة. وتشهد المدن الأمريكية المختلفة والتي فرض بعضها حظرا للتجوال مظاهرات سلمية وأعمال عنف وسلب ونهب على خلفية قتل رجل شرطة أبيض للمواطن الأسود جورج فلويد الأسبوع الماضي. وجاء في تقرير طبي بعد تشريح جثة فلويد أنه مات نتيجة الاختناق، وكان الشرطي قد وضع ركبته على رقبة فلويد بعد أسره وإلقائه في الأرض، مما أدى إلى فقدانه القدرة على التنفس حتى مات اختناقا. ويواجه الشرطي الأبيض محاكمة في الأيام المقبلة. اقترب عدد الوفيات بسبب فيروس كورونا في المملكة المتحدة من 50,000 يوم أمس الثلاثاء، وهو رقم يبعث على التشاؤم بالنسبة لرئيس الوزراء البريطاني بوريس جونسون في الوقت الذي يتخذ فيه تحركات لتخفيف إجراءات العزل العام بسبب فيروس كورونا. ووصل عدد الوفيات حتى ليلة أمس إلى 49,646، بما في ذلك بيانات شهادات الوفاة من إنجلترا وويلز حتى 22 من الشهر الماضي والتي نشرت أمس الثلاثاء، والأرقام السابقة من اسكتلندا وإيرلندا الشمالية، والوفيات التي وقعت في الآونة الأخيرة في المستشفيات في إنجلترا. بهذا الخبر من لندن مستمعي ومستمعات الأفاضل، نكون وإياكم قد وصلنا إلى نهاية نشرتنا الإخبارية، وهذا تذكير بأبرز عناوينها. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. وفاة مواطنة في منطقة بدة نتيجة حرمانها من العلاج. الرئيس الأمريكي يتوعد باستخدام الجيش في ردع المتظاهرين. تزايد أعداد ضحايا فيروس كورونا في المملكة المتحدة. استمعتم فيما مضى مستمعي ومستمعات الأفاضل إلى نشرة للأخبار قدمناها لكم من إذاعة أرينا. متابعة طيبة أتمنى لكم مع ما تبقى من فقرات برنامجنا. هذه
إذاعة إرنا. المستمعون الأعزاء في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. مرحبا بكم نساتي سيداتي سادتي في حلقة جديدة من برنامج متابعات لإذاعة إرنا الدولية، وسنكمل الحديث مع المناضل الأستاذ نقاش عثمان إبراهيم، رئيس المكتب التنفيذي للمجلس الوطني الإريتري للتغيير الديمقراطي، وهو الصحفي المعروف. هذه إذاعة إرنا. أستاذ نقاش، حندخل في السؤال مباشرة. المنطقة تشهد تطورات رهيبة، التطورات العسكرية الموجودة على الحدود الإثيوبية السودانية، والملاسنة الإعلامية وغيرها الموجودة بين مقلة وأديس أبابا، ودخول أسمرة بين هذا وذاك، وتطورات المنطقة في الإقليم الشرقي للسودان والأحداث والمناوشات، ولا يزال أيضا ملف سد النهضة الكبير، يعني حيث تدخل مصر بكل تاريخها وبكل توقعاتها. يعني المنطقة بتشهد، والإمارات زي ما أنت عارف في الحرب الدائرة في اليمن، منطقة يعني مشتعلة مع الاجتياحات بتاعت الوباء وكده. فكمية من الملفات أستاذ نقاش، يا ريت لو تضعنا في الصورة باعتبارك رجل ناشط سياسي ومناضل. كيف يبدو لك المشهد أستاذ نقاش؟ أولا تحياتي لك أستاذ أحمد شريف، وعبرك إلى المستمع الكريم في كل مكان، وخاصة شعبنا الإريتري في الداخل. بداية اسمح لي أن أهني شعبنا بالعيدين، يعني عيد الفطر المبارك، أعاد الله على شعبنا وعلى الشعوب الإسلامية كلها بالخير واليمن والبركات، آمين. والعيد الآخر أيضا عيد الاستقلال، ورغم أن هذا الاستقلال لا زال ناقصا، ولكن نتذكر في هذا اليوم أرتال من الشهداء والجرحى والمناضلين، والذين لا يزالون محرومين من دخول إريتريا. كل هؤلاء المناضلين الذين ما زالوا أيضا ماسكين بالزناد للعودة ولاستكمال مهام التحرير والاستقلال. بالتالي أهني بهذا اليوم العظيم الشعب الإريتري، وأتمنى أن نحتفل بهذه المناسبة وغيرها من المناسبات الوطنية والدينية بعد زوال هذا النظام الجائر في إريتريا. أستاذ نقاش، قبل ما تخش في تناول الحيثيات أو المحاور، في شوية شخشخة، لو ثبت لنا لو المايك، أو يعني في عشان ما يكون في، لازم يكون في نقاء في الصوت. تفضل أستاذ نقاش. الآن كيف إن شاء الله؟ كويس، مزبوط الآن. يعني عامة أستاذي العزيز أستاذ أحمد، الأوضاع في إريتريا يعني وفي المنطقة تشهد توترا رهيبا، وهو استمرار لعدم الاستقرار الذي عانت منه هذه المنطقة لعقود طويلة. الآن وصل التوتر ذروته، حيث الصدام المسلح الموجود بمنطقة الحدود بين السودان وإثيوبيا، وخاصة الحدود مع إقليم أمحرة الإثيوبي، ويعني هناك قتلى وجرحى وصدام مسلح، وهذا الأمر طبعا ينبئ بمخاطر جمة، يعني قد تشتعل المنطقة بسببه. ونتمنى على الطرفين أنه التعقل والتفاوض والحوار لحل أي أزمة ممكن موجودة في هذه المنطقة. وثانيا أيضا التوتر الموجود بين الحكومة المركزية
في أديس، وأيضا وبين إقليم تيغراي، حكومة أو إدارة إقليم تيغراي. وما يعنينا في هذا الموضوع هو طبعا نتمنى أولا للشعب الإثيوبي الاستقرار وأيضا الحكمة في حل قضاياهم الخلافيات الداخلية، لكن أنه الدكتاتور الإريتري هو أصبح طرفا في هذا الصراع، بالتالي ما نخشاه أن يقحم إريتريا في معركة لا ناقة لها فيها ولا جبل. وأيضا خشيتي أن لا تكون إريتريا ساحة تسوية الحساب بين الطرفين المتصارعين في إثيوبيا. أضيف إلى ذلك الجائحة التي منتشرة في منطقتنا الآن يبدو ذروتها وصل إلى أفريقيا إلى مناطق دول كثيرة حسب التقارير الواردة في خلال اليومين الماضيين. هذه أيضا ستمس حياة شعوبنا والشعب الإريتري من بينهم، وبسبب الحصار الموجود وبسبب الحجر اللي موجود في إريتريا، وهناك وبسبب سياساته الخاطئة أيضا للنظام الحاكم في إريتريا، اليوم مجاعة كبيرة قاعد تقيم على أجزاء كبيرة من إريتريا، وعلى رأسها شعبنا العظيم، شعبنا الكبير في دنكاليا. الآن كل التقارير تشير إلى أنه المنطقة أصبحت قاب قوسين أو الإقليم أصبح قاب قوسين أو أدنى من حدوث مجاعة كبيرة إذا لم تقوم الجهات المعنية الدولية وتبادر وشعبنا في كل مكان من أجل الضغط على هذا النظام لفك الحصار عن أهلنا في دنكاليا. وإضافة إلى ذلك أيضا أستاذ أحمد، التوتر الموجود أو الصراع المسلح الموجود داخل اليمن وأيضا انعكاساته على ساحل البحر الأحمر، على منطقة البحر الأحمر، هذه كلها أيضا لها انعكاساتها الخطيرة على استقرار واستقرار الأمن وفي المنطقة. وكل هذه القضايا مجتمعة تدل، إن كانت تدل على شيء فإنما تدل على أن هذه الأنظمة والدول التي تدعمها لا تدير أي اهتمام لمصالح الشعوب هناك وللاستقرار ولمسألة السلم هناك. لذلك كل الصراعات اللي قاعدين نراها أسبابها عدم وجود حكم راشد في كل تلك هذه الدول. الآن طبعا الأخوة في السودان الشقيق أنه في المرحلة الانتقالية، لكن هناك بؤر توتر في الشرق وفي الغرب أيضا. الآن ما حدث من صراع مسلح بين إريتريا وبين إثيوبيا والسودان، والنذر الحرب التي تقيم أيضا بين أطراف الإثيوبيين، والتدخل الإماراتي أيضا في المنطقة، تدخل دول الخليج وخاصة الإمارات في شؤون هذه المنطقة ودورها على البحر الأحمر وموقعها في عصر. كل هذه القضايا مجتمعة يعني تدل بإضرار كبيرا بشعبنا وبأمنه وباستقراره وكذلك بشعوب تلك المنطقة. لذلك فمن الضروري جدا أن تتكاتف قوى السلام والديمقراطية في هذه المناطق المختلفة لترفع صوتها من أجل إلجام هذه الأنظمة التي تعبث بقضايا شعوبها وبأمنه واستقراره. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا.
جميل، شكرا لك أستاذنا الفاضل المناضل الصحفي نقاش عثمان، رئيس المكتب التنفيذي للمجلس الوطني الإريتري للتغيير الديمقراطي، على ما تفضلت به من معلومات وتعليق ومتابعة. في هذا الإطار خلينا برضو نعرج على كلمة رئيس نظام أسمرة الدكتاتوري في المناسبة بتاع ذكرى الاستغلال 29. ما هو أول ما تعليقك فيما أدلى به من كلمات وعبارات ومشاريع وصراعات واللجوء إلى التاريخ وما إلى ذلك؟ كيف تابعت الكلمة؟ والله أول شيء أخي أستاذ أحمد، يعني هذا الرجل يعني أكثر ممكن رؤساء أو كمان الذين تبوؤوا على الأقل ولمساوئ التاريخ أنه على رأس السلطة في بلادهم، يعني من أسوأ الشخصيات. دائما لو شفت يعني خطبه، لو شفت تصريحاته إما استبدادية إما تدخل في مواضيع لا علاقة لها بالحدث ولا علاقة لها بقضايا شعبه. يعني مثلا يعني لما يتكلم عن كل الكلمة الآن الناس، في ناس بعد السذج أو بعد المتفائلين جدا يتوقعوا أنه ممكن في مثل الكلمة اللي يلقيها بمناسبة الاستقلال أو بمناسبة حدث كبير زي يوم التحرير، أنه ممكن ستعلن في بعض القضايا تفعيل الدستور أو إطلاق سراح معتقلين أو إحداث انفراجة داخل إريتريا. لكن درجنا يعني نتابع هذا الرجل يعني خلال السنوات الماضية أو خلال 30 سنة تقريبا 29 سنة يكرر نفس الاسطوانة المشروخة ودائما يحاول ينزل. هو أحيانا يصبح خبير اقتصادي، مرة خبير هندسي وخبير بتاع العلاقات الدولية. يعني عندما يتحدث عن هذه الجائحة الموجودة والصراع الموجود بين الصين وأمريكا، وأيضا الاحتفالات والإشادة باللجنة لما لكن أنا صراحة عندما أشاهد خطاباته يعني بزدريه أكثر، يعني زي ما يقولوا إنه يصعب عليك متابعته، لأنه طريقة إنه يمثل على الأقل يعني وين نظريا شعب مناضل، شعب ضحى من أجل استقلاله على مدى 50 عاما، يعني كان في إطار النضال السلمي أو السياسي يعني. لذلك كمثل كلماته السابقة مثل خطبه السابقة يعني خطاب فارغ ولا يمت بصلة إلى الواقع، هو كلام تنظيري يعني يؤكد أنه هذا الرجل يعيش حالة انفصام في الشخصية أو مريض نفسي يعني صراحة. نعم، يعني والدليل على ذلك يعني يلجأ إلى سياسة المضاربات اللي كانت قبل 100 سنة وما أفرزتها خلال 70 سنة وال30 سنة الأخيرة. وفعلا يعني حاجة الإنسان لما يستمع له محاولة للهروب إلى الأمام. نعم. أو محاولة إظهار نفسه بأنه ملم بكل تفاصيل الحياة، وهذه ديدا وهذه طبيعة الدكتاتوريين أصلا في العالم يعني. نعم، يهرب من الواقع إلى أيوة. إلى التاريخ. أستاذ نقاش، طيب بالمواصلة مع الحديث للأنشطة والفعاليات والتحركات لقوى المعارضة والمقاومة الموجودة في الخارج، يعني نحن دايرين كلمة منك. يعني أعتقد إنه إريتريا الآن والشعب الإريتري يمر غير الظروف السياسية، برضو دخلت فيها ظروف صحية وظروف أمنية وظروف غذائية وما إلى ذلك. ودليل زي ما ذكرت إنه المواطنين في إقليم جنوب البحر الأحمر وحتى الشمال وإريتريا ربما كلها معرضة للمجاعة نتيجة للعزل وقفل الحدود الموجودة. فما هي وصيتك أستاذ نقاش
للقوى السياسية والإعلاميين وكل النشطاء لمزيد من تسليط الضوء على الواقع الإريتري الموجود وتحديدا الفعاليات السياسية. أولا أخي الكريم، الوضع الإريتري يعني وصل مرحلة تفاقم أسوأ، يعني لم يصل إليه، يعني لم يصل إليه في الفترة السابقة. يعني الآن يعني هي مسألة تراكماتها، لكن الآن مرحلة تحتاج إلى تصعيد العمل النضالي بكل الوسائل من أجل إحداث التغيير الديمقراطي في إريتريا، لأنه إريتريا الآن في خطر حقيقة. لذلك القوى السياسية الإريترية بكافة انتماءاتها وتوجهاتها وأشكال تنظيمها، إن كانت مدنية أو حراك شعبي عام أو تنظيمات قوى سياسية أو مثقفين وإعلاميين، كل طلاب التغيير والعدالة في إريتريا الآن هي مرحلة للتكاتف، مرحلة لتحقيق هدف واحد فقط، هو إنقاذ إريتريا وشعبها الآن، لأن ما عندنا هدف يسمو على هذا الهدف ده في هذه المرحلة. نعم. أما محاولة تضييع الوقت والجهد في قضايا انصرافية، في قضايا السلطة وقضايا ما شابه ذلك، يعني في قضايا ممكن تؤجل، وهذا يعني مساهمة غير مباشرة في إطالة أمد معاناة الشعب الإريتري. لذلك الآن يعني في شعار رفعناه، يعني كلنا دنكاليا، وكمجلس وطني، وأيضا هناك الآن اليوم ممكن يعني وأنا أسجل معك في هتنطلق مثلا دنكالة الصغير على مستوى المجلس. نحن يعني على مستوى المجلس طبعا اقترحنا كلنا دنكاليا، بمعنى انه هذا الجزء العزيز من اريتريا، وان كان كل المناطق تئن من القهر ومن الاضطهاد ومن المجاعه ومن في اشياء، لكن هذه المنطقه بقت اكثر المناطق مستهدفه، لانه هي منطقه استراتيجيه لاريتريا. يعني اريتريا ممكن تؤتى بها وممكن تزدهر بهذه المنطقه، يعني بالتالي مسألة استمرار هذا النظام في تسوية أو إحداث شبه تطهير عرقي وإحلال الآخرين في هذه المناطق وتفريغ هذه الأرض من أهلها من سكانها والاستيلاء على الأدوات البسيطة للحياة كمسألة الصيد والزراعة ومصادرة الجمال مصادرة الجمال، حتى المعونات اللي جاءت إيقافها في الحدود، هذه يعني محاولة إنهاء هذا الشعب ده، شعبنا هناك بشكل ممنهج. بالتالي في مسؤولية كل القوى الوطنية الإريترية، وعلى رأسها المجلس الوطني والقوى السياسية، بأن تتصدى وتسمع صوت هؤلاء المظلومين من شعبنا إلى المنابر العالمية. نحن نسعى بهذا الاتجاه الآن، وفي تباشير خير أيضا في الحوارات الجارية مع قوى المعارضة، بأنه نصل على الأقل اتفاق حد أدنى في أنه كيف ننقذ أو كيف نحشد طاقاتنا مع بعض في هذا الاتجاه. كما تعلم أخي الكريم أستاذ أحمد، المجلس الوطني في مؤتمره الأخير أقام مكتب خاص سماه مكتب التنسيق والوحدة والوفاق، يقوم بأنه محاولة التواصل مع كل القوى التغيير الإريتري إن كانت سياسية أو مدنية في لدفع باتجاه حشد كل الطاقات الوطنية. بالتالي أنتم أيضا كإعلاميين مطالبين الآن التركيز يعني تسخير كل ما تملكونه من طاقات، وأنا واثق من المسألة دي في اتجاه معركتنا الوحيدة، معركة الشعب الوحيدة الآن مع النظام الطاغي، لأنه خلاص كفاية 30 سنة من القهر والاضطهاد ومحاولة إنهاء إريتريا وأنه جعل إريتريا كدولة فاشلة. هذه مهمة أيضا تقع على عاتقكم كإعلاميين، ومن خلال منبر راديو إذاعة إرينا ومن خلالك أستاذ أحمد شريف كصحفي لامع، أناشد كل الإعلاميين
أن يركزوا يدعوا جانبا مسألة المهاترات ومسألة التحليلات، مسألة أحيانا ما ينم عنه كأنه ترف فكري. نحن الآن في قضية نكون أو لا نكون، الآن في حالة نكون أو لا نكون. لذلك أناشدكم وأناشد شعبنا الحر في كل مكان وقوانا السياسية أن ترتقي إلى مستوى ما تتطلبه المرحلة من مسؤوليات. هذه إذاعة إرنا. بارك الله فيك أستاذنا العزيز أستاذ نقاش عثمان، رئيس المكتب التنفيذي للمجلس الوطني الإريتري للتغيير الديمقراطي، وحديثك المباشر والصريح إلى مستمعيك في إذاعة إرنا الدولية. نشكرك على هذه التوجيهات القيمة، وبوصفك الصحفي المحترف برضو نحن نتيح لك ربما في موضوع كده ما تطرقنا له، فيمكن دار تقول حاجة، فالمجال مفتوح لك أستاذنا العزيز. شكرا أستاذ أحمد، شكرا لإذاعة إرنا القسم العربي. وأنا يعني كلمتي حقيقة الآن يجب أن نسعى بكل جهد أن يكون الاحتفال 30 بيوم تحرير إريتريا في ظل دولة ديمقراطية عادلة يسودها الوئام والاستقرار والأمن. وهذا يعني لن يتأتى إلا إذا قدمنا أو وضعنا في أولوياتنا قضية العمل المشترك. والناس التنوع الموجود في إريتريا هو نعمة إذا استطعنا أن نستفيد منه، وسيتحول إلى نقمة إذا استمرينا فينا على نفس المنوال. لذلك الآن كلنا دعونا نسعى إلى العمل المشترك، دعونا نسعى إلى إنقاذ هذا البلد. وأيضا مرة أخرى الإعلاميين والكتاب والنخب المثقفة لكم دور كبير أخي الكريم. وكلنا الآن دنكاليا تستغيث، وكل مناطق إريتريا تستغيث، فهذا من مجيب. وأنا واثق أن هذا الشعب الذي صنع المعجزات وحرر إريتريا اليوم أيضا يعني سيستطيع من إزالة هذا النظام وبناء ما يطمح له شعبنا من ديمقراطية وعدالة ومساواة. وشكرا لك أخي. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. وهو كذلك. شكرا لك أستاذنا العزيز نقاش عثمان، رئيس المكتب التنفيذي للمجلس الوطني الإريتري للتغيير الديمقراطي، وحديثك لمستمعيك في كل مكان. هكذا سيداتي سادتي من إرنا الدولية استمعتم إلى حلقة في برنامج متابعات، وكانت ماذا يجري في إريتريا وإلى أين تتجه المسيرة. تحياتي لكم، محدثكم أحمد شريف، مع تحايا زملائي فتحي عثمان وبنيام سيمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه إذاعة إرنا. المستمعات الكريمات والمستمعين الأكارم، أهلا وسهلا بكم مجددا. وبانتهاء حلقة اليوم من برنامجكم الأسبوعي متابعات، نكون وإياكم قد وصلنا إلى نهاية فقرات برنامجنا لهذا اليوم. وقبل الختام أذكركم بأنكم يمكنكم الكتابة إلينا على البريد الإلكتروني arabicirena@gmail.com. وحتى الملتقى بكم مجددا في حلقة جديدة من برنامج متابعات والبرامج الأخرى لإذاعة إرينا. لكم تحيات زميلي أحمد شريف ومحدثكم فتحي عثمان، وتقبلوا كذلك تحيات زملائي في الاستوديوهات الرئيسية للإذاعة من باريس. وحتى الملتقى بكم مجددا نترككم في رعاية الله وحفظه وأمانه. هذه إذاعة إرنا.